عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم متابعينا الكرام في عيادة فون من شارع سنترال في محافظة الفيوم في مصر. نحييكم. النهارده معانا جهاز ايفون 6 اس بلس. العميل بيشتكي ان لما بيجي يستخدم الجهاز بيحصل سخونة في الجهاز من ناحية الكاميرا، لدرجة إن هي بتظهر له رسالة يجب تبريد الآيفون قبل استخدامه. طبعا الرسالة دي لما بتظهر ما بيعرفش يستخدم الجهاز إلا غير لما يقفل التليفون. العطل ده مشهور جدا في ال 6S وال 6S بلس. لو أنت معاك جهاز ايفون 6S أو ايفون 6S بلس، تمام، في سخونة من هنا، من الناحية دي كده، من ناحية الكاميرا الخلفية، تبدأ تسمع في كل الجهاز. وبعد كده تلاقي لك رسالة اللي هي الترمومتر اللي هي بيكون مكتوب فيها يجب تبريد الايفون قبل استخدامه. دي بنسبة يعني 90% بتكون مشكلة في اي سي الواي فاي. اي سي الواي فاي في 6S و 6S بلس تقريبا اي سي ضعيف، ما بيتحملش الضغط عليه او الشغل الكتير، فلدرجة ان في مكونات فيه بتتلف، فبتسبب ارتفاع لدرجة حرارة الاي سي، وبالتالي تلاقي الجهاز كله معاك سخن. طيب حل المشكلة دي، حل المشكلة ان احنا بنشيل اي سي الواي فاي وبنغيره بواحد جديد. لكن الموضوع مش كده بس، المفروض ان ال 6S وال 6S بلس اي سي الواي فاي بيبقى ليه سيريال، السيريال ده بيكون مرتبط بسيريال موجود على اي سي الذاكرة، فلازم نرفع اي سي الذاكرة ونعمل اللوك واي فاي، او نعمل عدم ربط ما بين اي سي الذاكرة وما بين اي سي الواي فاي، بحيث ان احنا لما نركب اي سي جديد يشتغل معانا. تعالوا مع بعض نفك الجهاز ونغير اي سي الواي فاي ونشوف بعد التغيير اللي هيحصل معانا. يلا بينا. بعد ما غيرنا اي سي الواي فاي كده الجهاز شغال معانا، ما فيهوش اي مشكله. الجهاز كل حاجه فيه شغاله، الاعدادات، الواي فاي متصل، مفيش اي حاجه، مفيش سخونه في الجهاز. كده الجهاز رجع لطبيعته. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو ده. شكرا لكم متابعينا الكرام، ودمتم في امان الله.